بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم بتاريخ 27 جوان 2013، بمناسبة اليوم العالمي لمناهضة التعذيب، واللي بين قوسين زعم الدولة الجزائرية راهي تحارب في التعذيب الجسدي سواء كان جسدي أو معنوي، واللي هي راهي مصادقة على قوانين دولية لمحاربة مكافحة هذا التعذيب. نظمت التنسيقية الوطنية لعائلات المختطفين CNFD وقفة تضامن، وقفة احتجاجية في مدينة شيخ أحمد بن باديس، مدينة قسنطينة، وقفة احتجاجية. وحنا كان كشباب كبطالين كذا رحنا تضامنا معاهم، نحسوا رانا مهددين بالخطر هذا تاع الاختطاف، لاخاطش كاين ناس مازال اللي اختطفوا اللي داروا المجازر هذوك مليحة هذه، باللي لازم نتضامنوا مع خاطش احنا اصلا رانا مهددين بالاختطاف، وكما ديك الناس اختطفت حنا قادرين في اي وقت الدولة الجزائرية تختطفنا، مادام المشكل هذاك ما تحلش، يعني مازال له قايم والناس تختطفت الناس مازال قايم. يعني داروا وقفه احتجاجية في مدينة قسنطينه. حنا يعني كنا واقفين سلميين، ففوجئنا بالتدخل العنيف لقوات الشغب بالزي المدني. يا سلام، يعني كيفاش كانوا اعتدوا علينا بالضرب علينا وعلى الامهات. روح لهنا صور هذه فاهم، اعتدوا علينا بالضرب المبرح. وبهذه المناسبة نشكر كل من السيد وزير الداخلية والسيد خاصة السيد اللواء عبد الغني الهامل اللي يروح لفرنسا وزعما راهو ينظر ويحاضر ويعلم تقنيات تقنيات التحكم في المسيرات والمظاهرات وكيفاش عيد توجيهها. نشكر على سوء معاملة رجال الشرطة تاعو واعتدائهم علينا بالضرب وعلى الأمهات المفقودين. ونشكر ثاني كل من الناشطين الحقوقيين الجزائريين والتلفزيون الجزائري، النهار، الشروق، كاع الإعلام صار إعلام النظام وأبواقه اللي هذا راه زوج البوليزاريو غادوكم زعما soi-disant غادوكم البوليزاريو والصحراء الغربية والنظام المخزني وقمعوا للصحراويين وحق الشعوب في تقرير المصير والكذبه هذيك. حنا هنا في الجزائر اليوم مراد التعذيب راك تشوف ما درنا ولا كذب الضرب، حتى يعني حتى عدالتنا الخانة مانيش في ثقة. هذيك المستشفى الجامعي تاع بن باديس عطاني certificat تاع 25 يوم ونعاود نولي ما نثيقوش بها العدالة حنا هذه. السلام عليكم.